Hello everybody and welcome to a new episode of our program. On this episode we're going to continue having some introduction introduction to physics for the students of the first secondary school. في هذه الحلقة مشاهدينا الكرام هنقدم لكم استكمال لمقدمة منهج الفيزياء لطلاب الصف الأول الثانوي. كنا بدأناها من حلقتين سابقتين، والنهاردة هنختتم هذه المقدمة عن منهج الفيزياء مع مستر محمود عامر مدرس الفيزياء بوزارة التربية والتعليم. برحب بحضرتك، أهلا وسهلا. أهلا بحضرتك يا مستر ياسر، ويا رب بإذن الله المواضيع تكون شيقة. احنا كل ده برضو عايزين نطمن أعزائي الطلاب إن دي مش مادة الفيزياء، دي مقدمة ليها. تمام. يعني ممكن يكون في طلاب ما تابعوناش في الحلقتين السابقتين، فلو بإيجاز كلمتنا عن مضمون اللي احنا قلناه فيهم. احنا كنا بنتكلم على عملية الميجرمنت بروسيس، عملية القياس بشكل عام، وقلنا ان طالما هتكلم على عملية القياس محتاج اعرف 3 حاجات مرتبطين بيها: الفيزيكال كوانتيتي، ودي اتكلمنا عنها في الحلقة الاولى، ايه هي الكمية الفيزيائية اللي انت عايز تقيسها زي الماس، اللينس، التايم. الميجرنج يونت، ايه هي اليونت اللي انت عايز تستخدمها عشان تقيس الفيزيكال كوانتيتي دي. والنهارده هنتكلم عن الميجرنج تولز. ما انا ما ينفعش اقيس حاجه الا لما يكون ليها ميجرنج يونت وميجرنج تول. كنا اتكلمنا ان الميجرنج يونتس دقتها ممكن تكون خفيفه او ضعيفه، فبالتالي بنحاول نزود الدقه دي، واتكلمنا عن حاجه اسمها ستاندرد ميجرنج يونتس. كنا اتكلمنا عن الستاندرد لينس، والستاندرد لينس قلنا بشكل عام هو زي ما قلنا هو ان هم صنعوا في فرنش طبعا، لان هي اللي وضعت المتريك سيستم زي ما قلنا، عباره عن رود من البلاتينم والإريديوم، وحددوا عليه 2 ماركس، علامتين، وقالوا ان العلامتين دول من اول هنا لغايه هنا دي بنقول عليها ال1 متر. طب اشمعنى قلنا اختاروا الرود بتاع البلاتينم والإريديوم؟ طبعا البلاتينم والإريديوم قلنا ماده الهاردنس بتاعها عالي، فالفوليوم بتاعها doesn't change by changing temperature، فبالتالي طولها هيفضل ثابت، مش زي اغلبيه المواد اللي بتعمل expand by heating و contract by cooling. فساعتها لو كنا صنعناها من اي ماده تانية زي الجلاس مثلا، قلنا ان في الحر هنلاقي ان الرود ده زاد، فبالتالي هنلاقي ان الميتر زاد شويه، ولو الدنيا كانت ساقعه هنلاقي ان الازاز هينكمش زي ما بنقول، فاللينس هنلاقيه قل. فبالتالي كان لازم ادور على ماده الاكسباندنج والكونتراكتنج بتاعها صعب، وطبعا هي ماده البلاتينم والإريديوم. طيب هنتكلم بقى عن الستاندرد كيلو جرام او الستاندرد ماس. طبعا كلنا بيروح الماركتس وبنشوف بالذات الاولد ماركتس، لو انت رحت الاسواق القديمه بتلاقي عنده سلندر فروم ايرون، حته اسطوانه من الحديد كده، بيقول لك الحديده دي 1 كيلو. بس هل هي دقتها عاليه؟ قلنا لا. ليه؟ لان الحديد احنا عارفين ان هو ماده كان بي راست ايزي، ماده سهله تصدق بسرعه زي ما بنقول، فبالتالي الحديد دايما من المواد اللي بتتفاعل مع الجو، واحنا عارفين ان الايرن راستنج مينز ايرن رياكت ويز اوكسجين، ان الايرن بيعمل كومباينيشن ويز اوكسجين، فبالتالي بيكون ماده اسمها الايرون اوكسايد، فبالتالي الحديد بيتقل لانه كان حديد في الاول، بس لما بيصدق بيتفاعل مع اكسجين الجو بيبقى ايرون اوكسايد، يعني حديد مع اكسجين، فبالتالي الحديد مع الوقت بيبتدي يحصل له زي ما بنقول راستنج، او الماس بتاعه بيزيد لو صدق، فبالتالي نسبه قياسها ما بتبقاش 1 كيلو جرام بجد. فبالتالي لازم ندور على ماده ما بتتفاعلش، بحيث ان انا لما اصنعها 1 كيلو جرام يبقى الماده دي هتفضل عندي 1 كيلو جرام على طول. دي اسمها الستاندرد ماس او الستاندرد كيلو جرام. دي سلندر ميد اوف iridium اند بلاتينم هذا فيكسد دايمنشنز، ليها ابعاد معينه، ليها دايمتر معين وهايت معين، بحيث لو حابين نصنعها تاني اسمها الستاندرد كيلو جرام. يبقى انا لو هكلمك على تعريف الستاندرد كيلو جرام هنقول ايه؟ it is the mass of a cylinder made of platinum and iridium kept at 0 degrees Celsius at او near باريس، محفوظه ناحيه باريس برضو في المتحف اللي احنا قلنا عليه. بعد كده عندي حاجه اسمها الستاندرد تايم او ستاندرد سكند. احنا عارفين اليوم فيه كام ثانيه؟ كتير مننا ما فكرش في الحكايه دي. احنا قلنا اليوم فيه 24 ساعه 60 دقيقه 60 ثانيه، الدقيقه فيها 60 ثانيه، هنلاقي اليوم يشمل 86,400 seconds، يعني اليوم بيشمل
86 و400 ثانية. يبقى انا لو ده الافريج دي اليوم المتوسط، يبقى انا لو عايز احسب السكند هقول it is a part of 86,400 part of the second of the average solar day. يعني الثانية دي تعتبر جزء من 86,400 جزء من اليوم الافريج او اليوم المتوسط اللي في حياتنا العادية. يبقى انا لو هتكلم على السكند هقول ايه؟ هقول it is a part of ايه؟ 86,400 part of the average solar day. طبعا دي الثانيه اللي بنتكلم عنها. لازم ناخد بالنا من حاجه، طبعا كتير من اعزائي الطلاب يقول لي بس يا مستر دي برضو حاجات دقتها مش عاليه. هقول لك تمام، في الفترات القديمه كانت دقتها عاليه، ابتدى مع الوقت يظهر ستاندرد يونتس تانيين اسمهم اتوميك ستاندرد يونتس. دي بقى اللي ابتدى نستخدم فيها قياس الاطوال بالليزر، بالراديشن، نقيس الوقت بالاشعاع، نقيس الماس برضو، اللينس باللينس اوف ذا ويفز emitted from a radioactive element. فابتدت تظهر دلوقتي حاجات دقتها في القياس اعلى من اللي احنا قلناهم، اسمهم الاتوميك ستاندرد يونتس. حاجات بتقيس المسافات قلنا بدقه عاليه جدا باستخدام الليزر والراديشنز emitted from a radioactive element. حاجات بتقيس الوقت برضه باستخدام العناصر المشعه، زي اشهرهم حاجه اسمها السيزيوم اتوميك كلوك، ساعه السيزيوم. وطبعا من اسمها واضح ان احنا بنستخدم في صناعتها الراديو اكتيف سيزيوم اليمنت، عنصر السيزيوم المشع. وده طبعا من العناصر النادره جدا في الطبيعه والغاليه جدا، وده عنصر بنقدر نقول بيعمل ايميت للراديشن. فابتدينا نقيس التايم باستخدام الراديشن اللي هو بيطلعها، وصنعنا حاجه اسمها السيزيوم اتوميك كلوك. قلنا ليه دلوقتي دي الساعه اللي بيفضل استخدامها في مواضيع كتيره، زي ايه؟ زي السبيس جورني، زي رحلات الفضاء، زي الترانسبورت او المينز اوف ترانسبورت اللي بننظم بيها وسائل المواصلات، سواء كانت قطوره او رحلات الطيران بتستخدم السيزيوم اتوميك كلوك. رحلات الفضاء زي ما قلنا، وسائل المواصلات المهمه زي رحلات القطار وزي ما قلنا اللي هي رحلات الطيران. وبنقدر نقيس بيها مواضيع علميه زي الإيرث دي او اليوم الارض، يوم الارض. وبنقدر نقيس البيريود باي ويتش ذا ايرث نيدز تو ميك وان ريفوليوشن اراوند اتسيلف. بنقيس بيها قد ايه الارض بتاخد وقت عشان تعمل وان سايكل اراوند اتسيلف. ونحسب بيها برضو الايرث يير او السولار يير. بنقدر نحسب بيها حاجات كتير جدا سواء مواضيع علميه او تطبيقات حياتيه. يجي سؤال يقول لي واي ذا سيزيوم اتوميك كلوك، هنقول ات هاز هاي اكيورسي، دقه عاليه جدا في القياس، ونسبه الخطا فيها ضعيفه جدا في حساب الوقت. يعني لدرجه بيقول لك ان كان في منهج قديم بيقول لنا ان انا لو جبت ساعتين سيزيوم وشغلتهم مع بعض عشان اقول ان في واحده منهم سبقت الثانيه، بقول بنحتاج 5000 سنه عشان واحده منهم تسبق الثانيه بثانيه. يعني شوفوا حصل ايرور باي 1 سكند، هنقدر نقول ان الايرور ده بيحصل once every 5000 years. تخيلوا الدقه اللي عندي بالايرور في ثانيه واحده، الغلط في ثانيه واحده بيحتاج 5000 سنه. ودي السيزيوم اتوميك كلوكس. تعالوا نتكلم على شويه بوينتس او شويه جيف ريزونز خاصه بالسيزيوم اتوميك كلوك والستاندرد يونتس. تعالوا نشوف الجيف ريزونز الموجودين عندنا. يلا نبص مع بعض على السلايدز. هنلاقي اول جيف ريزون طبعا بيجي يقول لي the cesium clock is preferable to be used. ليه بنفضل استخدام السيزيوم اتوميك كلوك؟ طبعا بشكل عام هقول because it has high accuracy in measuring the time. دقتها عالية جدا في قياس الوقت. تاني سؤال بيقول لي we can't use a glass model for the standard meter. هنقول طبعا because glass can expand by heating and it can be broken easy، وسهلة الكسر، فبالتالي وتمددها سريع جدا بالحرارة. وقلنا طبعا ان في حاجه اسمها اتوميك ستاندرد يونتس، دي الوحدات الحديثه اللي بتعتمد على الليزر والراديشن في حساب اليونتس زي اللينس والماس والتايم. فبيقولوا ليه الساينتست بريفير تو يوز ذا اتوميك ستاندرد ميتر ذان ذا انترناشونال ستاندرد ميتر. ليه بيفضلوا استخدام الاتوميك ستاندرد ميتر؟ طبعا عشان الاكيورسي بتاعه برضو عالي. طب احنا ليه اصلا بندور على accurate standard units to measure the physical quantities؟ ليه يهمنا ان احنا يكون عندنا وحدات
دقيقة جدا في حساب الفيزيكال كوانتيتيز to decrease the error in the measuring process and experiments to increase the efficiency of the measuring process عشان اقلل نسبة الخطأ وارفع نسبة الجودة في اي عملية حساب. زي ما بنقول للساينتست look for more accurate standard units قلنا to decrease the error in the measuring process and increase its efficiency. كده خلصنا تاني element في الميجرمنت بروسيس. احنا خدنا الفيزيكال كوانتيتي، خدنا الميجرنج يونتس، اخر حاجه الميجرنج تول. تعالوا بقى نتكلم عن الميجرنج تولز اعزائي الطلاب. هنقول حاجه مهمه جدا الناس زمان كنا اكدنا عليها، ان الناس زمان في حساب اللينس كانوا بيستخدموا parts of their body. يعني الناس زمان قبل وجود الاجهزه بتاعه القياس كانوا بيستخدموا اجزاء من جسمهم في حساب المسافات، زي ما بنقول الارم، الفيست والفوت، القدم والذراع والشبر او الكف عشان يحسبوا المسافات. وفي التايم كانوا بيستخدموا الناتشرال فينومينا، كانوا بيستخدموا الظواهر الطبيعيه في حساب الوقت زي السان رايز، السان سيت والمون فيزز. وما زلنا برضو بنستخدم جزء منهم في حساب الوقت، زي ما بنقول مثلا الهلال بداية الشهر الهجري، فابتدينا نستخدم الظواهر الطبيعية في حساب الوقت. دلوقتي ظهر مودرن ميجرينج تولز زي اللينس. اللينس بيتقاس بأجهزة كتير، منها الميجرينج تيب، ميجرينج رولر، الفيرنير كاليبر والمايكروميتر. طب ليه ما اكتفيش بواحدة منهم؟ كل واحدة منهم ليها استخدام معين. خد بالك ان انا لو اخترت جهاز مش مناسب بتزيد نسبة الايرور. يعني الميجرنج تيب ده بستخدمه عشان اقيس الدايمنشنز اوف روم، بستخدمه عشان اقيس ابعاد اوضة او قطعة ارض معينة. الميجرنج رولر بستخدمه مثلا تو ميجر ذا لينس اوف ا بوك. طب الفيرنير كاليبر والمايكروميتر ايه فايدتهم؟ هنقدر نقول ان الفيرنير كاليبر والمايكروميتر is used to measure small lenses. بيقيسوا الاطوال القليله جدا. الاطوال القليله جدا زي ايه؟ زي لو انا عندي ماربل، عندي قطعه بليه عايز اقيس الدايمتر بتاعها، مش هينفع برولر، ساعتها بلجأ للمايكروميتر والفيرنير كاليبر. احنا علينا نعرف ازاي نستخدم الفيرنير كاليبر. هي لو حد عايز يشتريها هيلاقيها بتتباع في الاماكن بسهوله جدا، بالذات اماكن الادوات اللي هي المنزليه. هتلاقي الفيرنير كاليبر دي بتتباع عادي، سهله وجودها، سهل تشتريها. استخداماتها كتير، لو دورت على النت هتلاقي استخدامات ليها كتير. طب تعال نشوف الفيرنير كاليبر، بالعربي اسمها القدمه ذات الورانيه. طب تعال نشوف مع بعض الفيرنير كاليبر ازاي بنقدر نقيس بيها السمول لينسز. تعالوا نبص على الفيديو كده ونبص مع بعض. لو لاحظنا الفيرنير كاليبر هنبص عليها كده هتلاقوا ان هي فيها 2 سكيلز او 2 ديجريز، فيها تدريجين، تدريج فوق، مسطره فوق، وتدريج تحت. التدريج اللي فوق اللي هي 1 و2 و3 و4 و5 و6 ده زي ما احنا شايفين كده اعزائي الطلاب، ده الميجرمنت باي مليمتر. دي وحدات القياس بالمليمتر مش بالسنتي. 1 هنا المقصود بيها 1 سنتي، لكن احنا الجهاز ده اصلا او الفيرنير كاليبر دي قلنا بتقيس الحاجات الصغيره، فبتستخدم المليمتر از ميجرنج يونت. خد بالك من الحته دي، الفيرنير كاليبر بتقيس الاطوال والمسافات باي مليمتر. وهنلاحظ ان ليها تدريجين، تدريج فوق خالص اللي هي 0 1 2 3 4 اللي احنا بنشاور عليه ده. التدريج ده بيقيس الاطوال باي مليمتر. هنلاقي يعني 1 دي تعني 10 ملم، 2 اللي فوق تعني 20 ملم. وفي تدريج تحت اللي احنا بنشاور عليه ده the parts of millimeter، دي اجزاء من المليمتر. يعني الجزء اللي تحت ده 0.5 part of millimeter زي ما احنا شايفين. اما الجزء اللي فوق او المسطره اللي فوق دي اللي هي بنقول التدريج اللي فوق ده قلنا بيقيس بالمليمتر ذات نفسه. يعني مثلا ده 0 ملم، 2 ملم، 5 ملم، 6 ملم، 7 لغايه ما اوصل لل1. ال1 ملم means 10. شايفين التدريج اللي فوق ده اللي هي 0 1 2 3 ده بالسنتيمتر، لكن لما انا اجي استخدمها هقول 0 10 ملم، 20 ملم، 30 ملم. اما التدريج اللي تحت ده بيقيس parts of millimeter، بيقيس اجزاء من المليمتر. يعني
1 تحت دي تعني 1 part of millimeter، 5 تعني 1 part of millimeter. هنلاحظ ان التدريج اللي تحت movable، اما التدريج اللي فوق fixed. التدريج اللي فوق ما بيتحركش، اما التدريج اللي تحت بيتحرك. طب ازاي اقدر اقيس التدريج اللي فوق؟ هنلاحظ ان التدريج اللي تحت بيتحرك يمين وشمال. شايفين الزيرو بتاع التدريج اللي تحت؟ الزيرو بتاع التدريج اللي تحت ده بيقف عند القياس اللي انا عايزه فوق. يعني في الرسمه اللي قصادنا دي هنلاحظ ان التدريج واقف عند بوينت اللي هي 7 قبل 1. احنا قلنا 1 تعني 10 مليمتر، فهنلاحظ ان التدريج اللي تحت ده بيتحرك. طب ازاي اقيس التدريج اللي فوق؟ هشوف الزيرو واقف كام. الزيرو انت هنا واقف عند ايه؟ 2.5 اللي هي 25 مليمتر. يبقى انت كده الزيرو واقف عند 2.5 اللي هي قصدنا بيها 25 مليمتر. ونشوف التدريج اللي تحت اللي ماشي مع التدريج اللي فوق، يا ترى مين؟ شايفين احنا بنمشي اهو لقينا 6. شايفين ازاي ال 6 ماشيه مع خط واحد مع التدريج اللي فوقيها بالظبط؟ يبقى انا هقول القياس ده 224.6، لان قلنا التدريج اللي فوق بيتكتب بالمليمتر والتدريج اللي تحت بيتكتب كاجزاء من المليمتر بعد المليمتر. زي القياس ده الزيرو واقف عند كام؟ عند approximately 4.5 او 45. احنا قلنا فوق خلاص هنقيسها كانها 40 50 60، يعني كده واقف عند 45 او 46. كده انا جبت القرايه اللي فوق. طب نمشي نشوف مين من تحت ماشي مع فوق. يلا كده نمشي. مين هنلاقي 5.5 اللي هي 55. فاقدر اقول ان القرايه نكتب اللي فوق الاول 45 او 46 بوينت، واروح كاتب بعد البوينت التدريج اللي تحت اللي هي 55 اللي هي 45.55. يبقى التدريج اللي فوق بجيبه بسهوله، بشوف الزيرو واقف فين فوق. اما التدريج اللي تحت بشوف فين الخط اللي تحت اللي ماشي مع الخط اللي فوق زي ما احنا شايفين. طب تعالوا ناخد مثلا مثال تاني كده ونحرك الفيرنير كاليبر زي ما احنا شايفين. يبقى زي ما قلنا التدريج اللي فوق بيتقاس بالمليمتر، يعني هقول 0 مش 1 2 3 لا، هقول 0 10 20 30 40. اما التدريج اللي تحت برضو بيتكتب برضو 10 20 30 40 بس بعد البوينت. يبقى انا لو هستخدم الفيرنير كاليبر هحط بوينت قبل ما اكتب، والتدريج اللي فوق بكتبه قبل البوينت. يعني لو لقيت الزيرو اللي تحت مشاور لي على 2 فوق يبقى هنا هكتب 20 قبل البوينت، اما التدريج اللي تحت بكتبه بعد البوينت. يعني اشوف. وازاي بختار التدريج اللي تحت؟ ببتدي امشي من تحت من عند الزيرو اللي تحت اشوف فين الخط اللي مع تحت ماشي مع خط من فوق، لان بلاقي ان هما بيكونوا من ديجريز، بشوف اني واحد فيهم الخط بتاعه ماشي مع التدريج اللي فوق وساعتها هاخد القرايه دي. وقلنا برضو بتتكتب 10 20 30 40 بس بعد البوينت. يعني اقول 20 مليمتر بوينت واكتب التدريج اللي تحت بعدها على طول. وسهل زي ما قلنا استخدام الفيرنير كاليبر، استخداماتها كتير جدا، لان احنا زي ما شفنا حركتها هي عباره عن السكيل اللي تحت بيتحرك. فاقدر استخدمها مثلا لو انا عندي كوبايه وعايز اقيس الدايمتر، هحطها جوه الكوبايه بس ليها لو انتوا لاحظتوا الفيرنير كاليبر ليها زي ما بنقول ايدين من تحت وايدين من فوق. اللي تحت دول بيقيسوا اللي بره. يعني انا لو عندي كوبايه وعايز اقيسها من بره هقفل عليها من بره كده. طب لو عايز اقيسها من جوه بقلب الفيرنير كاليبر وليها ايدين بيقيسوا لتحت، فبالتالي اقدر اقيس بيها كمان الاعماق. يعني لو انا عندي كوبايه عايز اقيس العمق بتاع الكوبايه ده، فبالتالي برضو اقدر استخدمها بالفيرنير كاليبر. بيبقى لها شريط بينزل لتحت مثلا في الكوبايه يقدر يقيس الدايمتر بتاعها. فبالتالي الفيرنير كاليبر استخداماتها كتير جدا. بتقيس الديستانس، نأكد تاني بالمليمترز مش بالسنتيمترز، لان هو مقسمها فوق بالسنتي اللي هي 0 1 2 3. لكن احنا لما بنيجي نحسب بنعتبر ال 1 سنتيمتر ده اللي هو 10 مللي، ال 2 سنتي ده اللي هو 20 مللي. فاحنا بالتالي لما نيجي نكتب الميجرنج يونت بنقيسها بالمليمتر الاول. عايز تحولها للمتر بعد كده براحتك، دي سهل. دي بالنسبه للميجرنج يونتس. الميجرنج تولز اللي بتقيس اللينس اللي هي الميجرنج تيب، الميجرنج رولر، الفيرنير كاليبر والمايكروميتر. وقلنا الفيرنير كاليبر والمايكروميتر استخداماتهم بيقيسوا السمول لينسز بس. تعالوا نشوف بقى التولز which are used to measure the mass and the time. برضه هنلاقي الاجهزه مختلفه بالنسبه للماس.
كان في الرومان سكيل، البيم بالانس، انالوج بالانس اللي هو بيبقى بستخدم فيه بوينتر، وديجيتال بالانس اللي بستخدم فيه الديجيتس. وخد بالك لو احنا هنتكلم على الميجرنج تولز عامة هقدر اقسمهم لنوعين من التولز، لا اما انالوج لا ديجيتال. انالوج اللي هي الاجهزه اللي بيبقى فيها بوينتر دايما، زي مثلا دايما بنقول انالوج ووتش، يعني دي ساعه ببوينتر بعقارب. ديجيتال ووتش دي الساعه اللي بيبقى فيها النمبرز. كل الاجهزه كده. الانالوج انسترومنتس دي كان اجهزه اميته قديمه، زي الانالوج اميتر، الجهاز اللي كان بيقيس الكهرباء بوينتر. دلوقتي بقى فيه الديجيتال او المالتي ميتر، ده الجهاز اللي بيقيس الكرنت باستخدام اللي هو الديجيتس او الارقام. انت مجرد ما بتوصله بتلاقيه راح كاتب لي الرقم. يبقى الاجهزه اللي اقسمها الانالوج لديجيتال، والديجيتال دي طبعا الاجهزه الحديثه والدقيقه. التايم برضو الوقت كان فيه اجهزه كتير بتقيسه، زي الاور جلاس، الساعه الرمليه، النورمال كلوك، الستوب ووتش، الديجيتال ووتش زي ما قلنا. فبالتالي في اجهزه كتير موجوده عندي لحساب الوقت. طبعا كل وقت بنسعى ان احنا ندور على اجهزه اكتر دقتها اعلى عندنا. نرجع تاني لموضوع الدايمنشنال فورمولا اعزائي الطلاب، ده من المواضيع المهمه جدا. احنا اتفقنا في الحلقات اللي فاتت ان الفيزيكال كوانتيتي لا اما فاندمنتال لا دريفابل، والدريفابل دول دايما اللي بيجوا من الفاندمنتال، زي الفوليوم ايكوال لينس تايمز ويدز تايمز هايت. يبقى الفوليوم ده انا بقول ان انا بشتقه من اللينس والويدز والهايت، يعني بجيبه منهم. زي الفيلوسيتي، احنا درسنا الفيلوسيتي السنه اللي فاتت، ديستانس اوفر تايم. يبقى انا اقدر اقول ان الفيلوسيتي دي دريفابل. طب بشتقها من ايه؟ من الديستانس والتايم. يبقى الدريفابل دول الحاجات المشتقه، ان انا بجيبهم من الفاندمنتال فيزيكال كوانتيتيز. اما الفاندمنتال دي الحاجات الاساسيه اللي هي الماس واللينس والتايم. دي بقى ظهر مفهوم عندنا اسمه الدايمنشنال فورمولا. دايمنشنال فورمولا معناها ان انا I can express the derivable physical quantity in form of fundamental physical quantity. ان انا بحاول ارجع ال derivable physical quantity للفاندمنتال quantities اللي هم بيتكونوا منها. وده شكل الدايمنشنال فورمولا MLT. MLT M means mass, L means length, T means time. يعني MLT اللي هو mass length time، دول اهم 3 فاندمنتال موجودين في منهجنا السنه دي، الماس واللينس والتايم. طب A plus or negative A باور plus or negative B باور plus or negative C، يعني قصدي فيها كام ماس؟ يعني M سكوير يعني بتتكون من 2 ماسز، L سكوير بتتكون من 2 لينسز، T سكوير يعني بتتكون من كام تايم. فالباور ده يعني عندي كام ماس وعندي كام لينس وعندي كام تايم. لان اي فيزيكال كوانتيتي في منهجنا السنه دي لازم بشتقها من الثلاثه دول، ماس لينس اند تايم. تعالوا نشوف مع بعض كده اعزائي الطلاب ازاي اجيب الدايمنشنال فورمولا وايه هي فايدتها. تعالوا نتكلم عن فايده الدايمنشنال فورمولا. دايمنشنال فورمولا مهمه جدا. ليه اعزائي الطلاب؟ I can check the validity of any relationship. يعني ايه check the validity of any relationship؟ يعني اقدر اتاكد من صحه اي قانون باستخدام الدايمنشنال فورمولا. ازاي؟ ان انا عن طريق الدايمنشنال فورمولا اي قانون بديهولك، مثلا بقول لك الفورس ايكوال ماس تايمز اكسلريشن، بحسب الدايمنشنال فورمولا بتاعت الليفت سايد والرايت سايد، لو لقيتهم بيساووا بعض يبقى ده صح، كاني بعتبرهم الجبريك كوانتيتيز. يبقى انا الدايمنشنز اقدر اعتبرهم الجبريك كوانتيتيز، بحسب الدايمنشنال فورمولا للشمال ولليمين، لو طلعوا قد بعض يبقى القانون ده صح. تاني حاجه اقدر اوجد الميجرنج يونتس بتاع اي فيزيكال كوانتيتي. تمام؟ ودي هنتدرب عليها. يبقى فايده الدايمنشنال فورمولا ان انا شيك ذا فاليديتي اوف اني ريليشن شيب، اتاكد من اي صحه قانون اديهولك. find the measuring unit of any physical quantity. في شويه نوتس نستخدمها قبل ما نحسب الدايمنشنال فورمولا. اول نوت: we can add or subtract any physical quantity if they have the same measuring unit and dimensional formula. ممكن اجمع اي 2 measuring units، اي 2 quantities لو ليهم نفس اليونت والفورمولا. يعني هل مثلا ينفع اجمع الماس مع التايم؟ يعني هل ينفع اقول ماس مثلا 5 كيلو جرام بلس 1 اور؟ اكيد لا. ما ينفعش اقول 5 كيلو جرام زائد ساعه،
ما ينفعش. ليه؟ لان قلت ان هم ليهم different measuring unit و different dimensional formula. عكس المالتيبليكيشن والديفيجن، سهل اعمل المالتيبليكيشن والديفيجن لاي اتنين physical quantities even they have a different dimensional formula or unit. اخر حاجه numbers and constant has no dimensional formula. اي رقم او اي constant ملوش dimensional formula. يعني ال2 مثلا دي ما اقدرش اقسمها ان هي ماس او لينس او تايم، ده يونت كونستانت. الباي اللي موجود في السيركل ده رقم بيساوي 3.13، ما اقدرش اوزعه كماس ولا لينس ولا تايم. I'd like to thank you very much, Mr. Mahmoud Aimer, for being with us and giving us this interesting introduction to physics. بشكرك على وجودك معنا، ألف شكر. So that brings us to the end of this episode, dear students of the first secondary grade. We've just given you an introduction on the physics syllable this year. We've had 3 episodes now on this topic, and we'll be meeting you again on our next episode. So until then, we wish you all the best. Goodbye.